حلفت بمن لبى وصلى لدى البيت وأعلم أن المرء عقباه للبيت لقد جل خطب الخلق جل عنهم إلى جنة المأوى الأمين وأخو البيت فأضحى البرايا في النواحي جميعها وكلهم بادي الشجون على البيت والإملاء وذاك المرء لا مرء مثله إذا عجز المثري عن القوم بالبيت توافي ذوي الحاجات في المحل بيته ومن كل أوب ينسلون إلى البيت وعمت أياديه على الهوز كلهم سواء بداة منهم وأخو البيت وقد كان زاد المرملين وذخرهم وكان مقات المرء بالأهل والبيت وكم أحسن المثوى مقيلا لضيفه وكم نال ليلا عنده وأحسن البيت وكم بائس نغنى إلى أن تحولت معيشته البؤساء إلى العز والبيت ولولا فتى عبد الودود لما حوى الغنى والثرى والعز والبيت ذا البيت إلى غير ذا مما به الشعر لا يفي السيان فيه ذو القصيد والبيت.